ايوا يا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير؟ ديما نبدا لكم الفيديو بالطياب. شوفوا الربوط داز لي في التليفون. ايوا انا اليوم لقيتوني مسافرة وشاده الطريق، لقيتوني كنوجد الماكلة اللي غناكلها في الطريق. نتوما عارفين ديك الماكلة ديال الطريق ما تقدرش تاكلها هذا في ستاسيونات وداكشي، ما تقدرش تاكلها. ايوا لقيتوني كنوجد الماكلة الا جانا الجوع، بعدا الماكلة كتلقاها كاينه. لقيتوني كنشحر الدجاج، هنا كنسلق البيض، ايوا وجدت الفروطه، وجدت كلشي. هانتوما تشوفوا كيفاش يدوزو معايا هاد الايامات ديال راس العام، كيفاش ندوزو راس العام في مدريد. هنايا عندي les chaussons، هنايا الفروته قطعتها، ايوا مع السقاطه مع الموناضه العصير دانون. عرفتوا المرة اللي فاتت والله الا دازت عليا، والله لقيتونا وقفنا نشربوا واحد الكافي في station وغادي نكملوا ان شاء الله الطريق. الله يوصلنا على خير يا ربي الحبيب. وعاود وقفنا هنايا، شوفوا الشتا تبارك الله ما وقفتش. عاود جينا نعملوا واحد القهوة ودابا نكملوا الطريق ديالنا. عاود احنا وصلنا تبارك الله للدخله، شوفوا الثلج ما شاء الله، وغنمشيو نرتاحوا ان شاء الله يا ربي. وغدا ان شاء الله بقاو معايا تشوفوا غدا غادي نمشيو لواحد البلاصة فيها الثلج. صباح النور حبوباتي، كي صبحتو؟ ça va؟ انا صبحت صباح ديال الثلوجات، لقيتو عارضين علينا العائلة نمشيو نتغداو معاهم، وفاش نساليو الغدا ان شاء الله نطلعوا لواحد الجبل ايكون نشوفوا واش كاين الثلج، نلعبوا شوية بالثلج ونتصوروا مع الثلج. حنايا لقيتونا قربنا غادي نوصلو، شوفوا الثلج كيطيح. هنا الطوموبيلات عامرين بالثلج. ودابا لقيتونا ماشيين بحالنا، انمشيو وغيديني حبي لواحد parc ديال الالعاب. بقاو معايا. هذه حديقة السنافر سنفور. فاش كنت صغيرة كان عندي بحال هاد مونيكوسات. ايوا هنايا دخلنا نلعبوا انا والراجل ديالي وخت راجلي، وبقينا كنلعبوا عرفتي، وخديت واحد الدقة في الرجل، خرجت كنعرج من خرجت من تما كنعرج، زرقات لي رجعت زرقة. ايوا المهم هو نستمتعوا شوية. ايوا صافي سالينا اللعب، جات فيا الضربة كمدتها وسكت. دابا لقيتونا غادي نمشيو بحالنا. اما بالنسبة لل parc كبير بزاف، فيه الالعاب ديال الدراري الصغار، الالعاب ديال الناس كبارين، يعني اللي بغيتي فيه كبير كبير بزاف، وتقدر تستمتع فيه مع العائلة ديالك وولادك. ودابا غادي نقول لكم تصبحوا على خير، غادي نمشيو نرتاحو حيت اليوم دوزنا النهار طويل، مشينا عند العائلة، جينا لل parc. تصبحوا على خير. واحد صباح الخير عليكم، كي صبحتوا مزيانين بخير. اليوم لقيتونا ماشيين لواحد centre commercial، غادي نشوفوا شنو فيه وشنو كاين. واخا مع ال congé كنحاولوا نفيقوا بكري شوية، واخا مع ال congé الايام يعني طويلة، ولكن راه ال congé كيدوز الطاير. لقيتوني دخلت Primark، انا نوري لكم شنو كاين. لقيت حبي فتح لي هذه، كيشوفني كنحط الخاتمات ديالي وقال ليها فاش تبقى تعملهم، تبقاش تنزلهم في الارض. ايوا صافي، ايوا صافي. ايوا لقيتوني جيت ل Kiabi كنقلب على شي بانطوفه يكون شوية القاع ديال الكومة، كاين هذيك قاع الكرتون ما كنلقاش ال taille ديالي 39. هاد المنمر عجبتني شي بزاف. AliExpress كتبيع لكم الحلوى. يا صافي، AliExpress مبقات كتبيع والو، كتبيع لكم الحلوى. انا خديت الميزان من AliExpress. انا نوريكم تفكروا الايام، تعقلوا على هذه اللي كتطرطق في الفم. هذه كانت كتعمل درهم ولكن كانت مربعه. هذه دابا طويلة. Chupa Chups بالخال، هذه اللي كتطرطق، هذه. ابو بالو. مازال عامل 3 دراهم، حنا كنا كنشراو غير ب50 فرانك. لقيتونا صافي سايلينا، كنا في واحد البلاصة سميتها سانادو، دابا غادي نمشيو لواحد البلاصة اخرى سميتها ناسيكا. فيها ديكشي ديال ال outlet، ديك الحوايج ديال les marques كيكونوا ناقصين شوية الثمن. يلا هم معايا نشوفوا. شوفوا البنات، هذه عجباتني ما بغيتش في البيج. فيها بزاف. هادي بارفوم ديال غيتواز، شحال مزيونه ولا فنه. كاينه الكبيره، كاينه الصغيره. الصغيرة غير ب 12، كبيرة ب 34. الحق هي normalement كتعمل 49، ولكن هادو من les magasins ديال outlet كنقصوا فيهم، كتلقى 30%، 40% على حسب les marques. مزيونين هادو من الصفار، يعني صغارين فنين. وكاينين هنايا كتديو خمسة ديال الحاجات ب 20 اورو، هنا كتختار اللي بغيتي، تختار ال couleur اللي عجبك. كاينين الجميعات وهادو ديال الرجال. هادو ديال الرجال. هادي déodorant. ولكن حنا نسا واخا كنمشيو للحوايج، حتى كنمشيو للحوايج فاش كنشوفوا القشوع انا راجلي كيقول لي يلا يلا، فاش كنشوفوا القشوع كنحماقوا على القشوع. شوفوا الزليج. انا قلت لكم فين ما بانوا لي القشوع راه ما الحوايج كيعجبوني، ولكن سبحان الله كيعجبوني القشوع بزاف. لقيتوني كنقلب على شي air fryer تكون كبيرة وفي نفس الوقت تكون رخيصة. شكون عشاق القهوة؟ خاصني شي واحد بحال هذا. هادي مزيانة. 6.5 يترو. ودابا لقيتونا سالينا، غادي نمشيو نتعشاو مع العائلة وعاد غادي نمشي للدار، وداك الساعات نوري لكم شنو شريت اليوم في النهار كامل، نوري لكم داك الشيء بالتفصيل. ايوا حبوباتي لقيتوني وصلت للدار، نوري لكم شنو خديت. هادي المهم اللي خديت من Primark. انا بعدا Primark ما كتعجبنيش بزاف، كتجيني SHEIN حسن منها. SHEIN فيها شي حوايج qualité وكيكونوا ناقصين الثمن احسن على Primark، وكتلقى فيها بزاف ديال les choix. المهم انا هادي كانت ضاعت لي، وتخيلوا يعني هادو بجوج. ب13، 1.30. ما زعما انا بالنسبة لي كيجيوني غاليين. في SHEIN كتلقى paquet اورو فيها جميع انواع الطايات، صغير، كبير، متوسط، كتلقى بزاف. وهذه ماشي انا اللي خديتها، الراجل ديالي اللي خداها لي. قال لي هاك، فاش كان كيشوفني كنحيد الخاتمات ديالي وديك الشيء، كيشوفهم عندي منزلين على الطاوله، قال لي هاك دي هادي، بقى تحط فيها، صغيرة يعني ما تدي شي بزاف المسافة في الباليزه. ايوا كان كيقلب لي على Y، قال لي ما لقيتش Y، قلت له صافي حتى A دايزه. ايوا شرا لي حرف A. هادوم اللي خديت من Primark صافي. هادوم ديال غيتواز، مزيون، الريحة ديالهم واعره، لكن هادوم ديال الرجال، يكونوا صغيورين مطورين. كانوا عاملين 12 الاورو الوحده. اصلا كتعجبني الريحة ديالهم انا الله، وكتبقى الريحه ومزيونه والله. ما عرفتش شحال فيها هاد المليلتر، ستيتوا فيها 15، 15 ب12 الاورو. ايوا غادي نمشيو لهنايا. خديت هادي و خديت هاد عكار gloss. هذا الصراحة اول مرة نجرب هاد ال couleur هذا. انا كيعجبوني يعني العكاكر ديال Maybelline، وهذا كان عندي fond de teint ديالو، شوف جربته في يدي راه ما كيتحيدش، شفتو؟ يعني خصني تنحيدو بالزيت، يعني واخا démaquillant ما كيبغيش يتحيد، خصو يتحيد بالزيت. وخديت هذا، المهم هذا وهذا نفس la marque. وهذه لقيتها ناقصه شوية الثمن، فرنسا كناخدها غالية، وهذه لقيتها ناقصه شوية الثمن. كيجي مع هذا SPF 50. المهم انا خاصني هادي، اما هادي ما عندي ما ندير بها هادي، حيت هادي بوحديتها كناخدها ب50 الاورو، غير هادي بوحدها. ولكن لقيت هادي وهادي ب40 الاورو بجوج بيهم. بصراحة هاد الماركة هادي كنت كنتقداها في طنجة عند واحد السيد كان كيجيب السلعة ديالها، وكان صراحة كيجيب شي بياسات مزيونين، كان عنده تقريبا علين كلشي 100 درهم، الكساوي كلشي. وفاش دخلت ال magasin ديال هاد الماركة وانا نلقى نفس الحوايج اللي كانوا عندي كنت كناخذهم ب100 درهم، لقيتهم في هاد ال magasin. وصراحة ما لقيتهمش 100 درهم، لقيتهم شوية الثمن زايد، ولكن الحوايج ديالها مزيونين. خديت منها هاد التيشيرت هادي سخونة شوية ومزيونه، التوب ديالها رطب وهي سخيخنه. ما خديتها شي غالية، خديتها غير ب9 الاورو كما قلت لكم، يعني في outlet ماشي في. خديت هاد السبرديله ياكو، الصراحة يعني الثمن ديالها زايد ياك، ولكن حيتاش outlet ناقصه 31%، بقات لي غير ب53. وخديت هادي ديال اديداس. وهادي 53. يعني كيبقى الموديل هو هو، ولكن ال couleur الثمن ديالهم كيطلع ويهبط. وبالنسبة للقشوع، حنا نسينا ما كنا القشوع، كناخدو القشوع. خديت هادي، خديت هادي، الزاج ديالها غليظ مزيونه وعامله غير 2 الاورو. دابا ما جي سيدنا رمضان كيصلح فيها اللبن، الماء، العواصر، يعني اللي كان. الزاج ديالها غليظ مزيونه، قلت لكم يعني مزيونه، كتصلح العواصر، اللبن، الماء، اللي كان. خديت جوج. وخديت حتى air fryer، هاد la marque ديال Moulinex مزيونه، فيها واقيلا 6 يترو، 6 يترو شي حاجة كبيره. ودابا غادي نقول لكم بلي انا راه عييت بزاف، حتى الغدا ان شاء الله بقاو معايا. غادي تجي عندي صاحبتي، غنخرجوا انا وياها ال centre-ville ديال مدريد. اول مرة انا كنمشي لل centre-ville ديال مدريد، تمشي مع صاحبتي العزيزة ديالي. عندي عزيزه بزاف، دوزنا انا وياها بزاف د الحاجات في الصغر. دابا غادي نقول لكم تصبحوا على خير وبقاو معايا، ان شاء الله غدا نمشيو لل centre-ville. The streets are alive, the colors ignite. Dancing feet move under golden light. Palm trees sway to the congas beat. Every soul's alive, no room for defeat. The rhythm's calling louder and clear. Feel the fire, the music's near. Fiesta en el corazón, We're the fire, we're the sun. Fiesta en el corazón. Life's a party, it's begun. A trumpet sings like a bird in flight. Twirl me closer under the moon tonight. The waves keep time with the music's tight. In this carnival, we've nothing to hide. Let the melody rise and the laughter roll. The city's a heartbeat that fills the soul. Clap your hands, shout to the sky. This is our moment, let it fly. Fiesta en el corazón, We're the fire, we're the sun. Fiesta en el corazón. Life's a party, it's begun. Streets are alive, the colors ignite. Dancing feet move under golden light. Palm trees sway to the congas beat. Every soul's alive, no room for defeat. The rhythm's calling louder and clear. Feel the fire, the music's near. Fiesta en el corazón. We're the fire, we're the sun. Fiesta en el corazón. Life's a party, it's begun. Coucou حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيانين؟ بخير؟ دابا الليل ياكم ولفين عليا كنقول لكم صباح الخير، دابا غنقول لكم bonsoir. اليوم بديت لكم النهار بالليل حيتاش الصراحه والله الا كنعياو بزاف، كاينين شي حوايج ما يعني ماشي كلشي غادي نصور كلشي. فين غاديين؟ غاديين انا وراجل ديالي نتعشاو برا، لحقاش من نهار جينا لمدريد وحنا ديما معروضين عند العائله، الله يكبر بهم، كل نهار عارضين علينا، كل نهار عند من ماشي نتعشاو. اليوم غادي نخرجوا انا وياه نتعشاو انا والحب ديالي، الراس في الراس، ولكن في نفس الوقت عامله له واحد surprise انا، ولكن حنا ماشي نتعشاو بالمناسبه ديال عيد الزواج ديالنا، كملنا عامين. ايوا هذا ما كان، بقاو معايا. غادي كيف كتدخل البلاصه. ودابا لقيتونا صافي، خرجنا تعشينا ودابا خارجين بحالنا. مدريد في الليل زوينة بزاف، الدنيا عمرة. دوز. وانا لابسه ال talon بالحق مرتاح. دابا لقيتونا ماشيين الطوموبيل وغادي نقول لكم تصبحوا على خير، hasta mañana. انا اليوم فقت في الصباح بكري وجينا لبارلا، عندهم واحد السوق كبير. ايوا بقى معايا نوري لكم شنو كاين في السوق ديال بارلا في اسبانيا. Ni bananas compramos a ese precio. شوفوا الحوايج ديال الدراري الصغار شحال زوينين، عندهم كلشي. عمركم ما شفتوا السردين ديال القديد؟ ها نتوما كتشوفوا هذا السردين بحال الناس ديال شحال هادي كيفاش كانوا كيعملوه. هذا مخلل سردين، طون، زيتون. هذا هو اللي شفت. شوفوا الزيتون شحال كبير، شوف تقول عاملين لها البوتوكس. دابا هذا السردين ياك هذا. اليوم لقيتوني جيت الميركادونا نتسخر، حيت غنشدو الطريق ان شاء الله يا ربي، باش ملي نمشي لفرنسا بلا ما عاد نخرج ونتسخر، يعني نتسخر اللي غنحتاج نديه معايا. اجي تشوفوا معايا حوايج ديال الميركادونا. انا كناخذ هذا كنغسل به وجهي، كيحيد المكياج. حق كريمة لا ما كتعجبنيش. هذا الا كنتي عامله شي عكار ما كيتساعشي، هذا كيحيدو، هذا الزيت كيحيدو، خصوص العكاكر د مايبيلين. هادي كترطب الرجلين. دابا جابوا هاد الحمرة ديالها، وكاينه حتى شي وحده زرقاء كنت شفتها. هادي كانت واحد كريمة ديال اليدين وبدلوا لها l'emballage، هي باقا اوليفي. بالنسبة للبنات اللي كيعجبهم gel intime، هذا الزرق هذا 2.25. فراسكم الاثمنه تزادوا، وهاد الاحمر 1.25. هادو les vitamines. هنايا عندهم les packs مزيانين زعما الصراحة تدي عندهم packaging ديالهم مزيان. دابا هادي كيجيو فيها كاع البارفانات ديال ميركادونا. هذا كيجي sac وفي وسط منه بارفان 12 ديال الاورو. هنايا بارفان شميعه 9 الاورو. ها امور. هادي مزيونة فيها بارفان و كريمات. شي packaging ديالها شحال مزيون. شحال زوينة. هادي فيها ريحة العود نود. هادي ريحتها زوينة. هذه ريحتها قاصحة ديال العود. الناس اللي كيعجبهم الشامبو ديال ارغانا و ال démêleur ديالو. انا كيعجبني هاد السيروم هذا ما كيزيدش الشعر وعامل 4 الاورو صراحة. يعني كتعملو ما كيزيدلكش الشعر، وفي نفس الوقت كيعطي واحد اللمعة للشعر وكيهبط الزغبه، ما كتبقاش الزغبه مشنتفه. هما اللاكا اللي بغى يسافر ويديها غير صغيرة. هادو صبايغ. ايوا سالينا السخره ديالنا، ايوا مشينا للدار، ودابا عرضت عليا صاحبتي امشي نتعشى معاها. واصلا هذه هي الليلة الاخرانية، غدا ان شاء الله غادي نسافر. ايوا غادي نقولوا لمدريد bye bye. دوزنا فيها اوقات مزيونه ان شاء الله حتى الصيف. صافي دابا ضربات 12، كلشي في الزنقة كيطرطق الميش. ايوا خرجنا كنشوفو. كي صبحتو؟ صباح النور، صباح الورد والياسمين. عرفتو طلعنا في واحد العقبة وغنهبطو في واحد الحدورة. واحد المنظر رائع بحال تقول راك في المغرب، فراش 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 فراش. واحد الهواء نقي ديال الطبيعة. لقيتونا نمشيو لواحد البحر، قلنا نفطرو حدا البحر اليوم. ايوا نكملوا الطريق ان شاء الله يا ربي، نمشيو ان شاء الله لمارساي. دوزنا على برشلونة ودابا نمشيو لمارساي ان شاء الله يا ربي. Ricordi هذه بالكترانية. انا ما كنهضرش الاسبانيولية. كاين الكتالونية. Catalán. واخيرا وصلنا. شوفوا المنظر شحال مزيان، بحر. قلتونا نشربوا شي حاجة فات قهوة ونكملوا الطريق ديالنا ان شاء الله يا ربي. ها انا وصلت للبحر. الله على راحة الله. Rythme سلمى واعر. ايوا حنايا مازال شادين الطريق وعيينا، وكاين blocage في الطريق، كسيدات في الطريق، وال GPS كيبقى يزيدنا في الوقت من راسو. ها ال GPS، ها الزيادة من راس الحمق. صاحبتي مسكينه كل شوية تسولني فين واصلين، حمقتها حمقتها. والله يسمح لي منها يا ربي. فين واصلين دابا حنايا؟ مونبلييه. هاكاك مونبلييه. ايوا راه واحد فيكي عيط لكم. ها ودابا غادي نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله في مارساي، نشوفوا التفاصيل كيفاش غادي تدوز في مارساي. ما تنساوش تعملوا لي abonner وعملوا اشتراك باش يجيكم فيديو ديالي جديد ان شاء الله اللي ما يجي. بسلامه.